خلي أوخر من هذا المكان قبل ما توقع عليه راسي صخرة ويكون آخر فيديو. توجد بحيرات في كندا أكثر من أي بلد آخر في العالم، منها 5 بحيرات ضخمة تسمى بالبحيرات العظيمة. واحدة منهم بحيرة أونتاريو. تقع هذه البحيرة بين كندا وأمريكا، بين مقاطعة أونتاريو وولاية نيويورك. مساحتها تقريبا 19,000 كيلومتر مربع، ويصل عمق هذه البحيرة إلى أكثر من 240 متر، وتحتوي على أكثر من 1600 كيلومتر مكعب من المياه العذبة. بالعصور الجليدية كندا كانت مغطاة بالثلوج، وقبل حوالي 14,000 سنة هذه الثلوج بدأت تذوب، فتركت خلفها أحواض مائية وبحيرات. من هذه البحيرات بحيرة الأريكوا. هذا كان مكان بحيرة الأريكوا. التلال اللي خلفي كانت حدود بحيرة الأريكوا. مع الوقت بحيرة الأريكوا صغرت وتركت بحيرة أونتاريو، يعني أصل بحيرة أونتاريو هو بحيرة الأريكوا. بكندا توجد 5 بحيرات ضخمة يسموها البحيرات العظيمة The Great Lakes. واحدة منهم وأصغرهم بحيرة أونتاريو. مياه البحيرات العظيمة تصب ببحيرة أونتاريو، وبعدها هذه المياه توصل للمحيط الأطلسي عن طريق نهر اسمه سانت لورنس. يوجد أكثر من 100 شاطئ على بحيرة أونتاريو. بالصيف هذه الشواطئ تكون مليانة ناس. Lake of Shining Water، بحيرة المياه اللامعة. هذا أصل كلمة بحيرة أونتاريو بلغة الأريكوا. هذه لغة سكان أمريكا الشمالية الأصليين. هذه المنطقة اسمها سكاربرا بلوفز، عبارة عن تلال هشة ممكن تتساقط. هذه الصخور ساقطة من التلة وممكن تسقط صخور بعد. قبل سنة سقطت كمية كبيرة من الصخور بحيث سمعوا صوت قوي بالمنطقة عبالهم انفجار. الصخور طينية هشة لهذا تتساقط. خلي أوخر من هذا المكان قبل ما توقع عليه راسي صخرة ويكون آخر فيديو. إذا تلاحظون أكو شخص على قمة التلة، هذا شيء خطير، والجهات المختصة دائما تحذر الناس أن لا تتسلق هذه التلال. سمعت بقصة رجل كبير بالسن كان عايش بهذه المنطقة، بيته على أحد هذه التلال. قبل سنوات كان يشتغل بحديقة البيت المطلة على حافة التلة، وبذاك اليوم للأسف جزء من التلة سقط، تكسر وسقط، وهو سقط وياها وتوفى للأسف. تعتبر هذه البحيرة من العجائب البيئية بسبب حجمها واتصالها بالمحيط الأطلسي وتنوع وكثرة الأسماك الموجودة بها. أنواع مختلفة من الأسماك تعيش في بحيرة أونتاريو. أكثر نوع سمك السلمون. سمك السلمون يعتبر من الأسماك الغريبة لأنه يعيش بالمياه العذبة والمالحة، لهذا يطلق عليه مصطلح أنادرومس، يعني أسماك تنولد في المياه العذبة وتعيش معظم حياتها بالمياه المالحة وترجع للمياه العذبة للتكاثر. بيني وبينكم سمك السلمون يذكرني ببعض الناس، ينولدون ببلد، من يكبرون يهاجرون لبلد ثاني، ومن يريدون يتزوجون يتكاثرون يرجعون للبلد الأصلي حتى يتزوجون من ذاك البلد، وبعدين يرجعون للبلد اللي مهاجرين له.
تقريبا 9 مليون شخص بكندا وأمريكا يعتمدون على مياه بحيرة أونتاريو كمصدر لمياه الشرب. تقريبا 3160 طن من الماء تنزل من شلالات نياجرا بالثانية الواحدة. هذه المياه تصب في بحيرة أونتاريو. أكيد بحيرة مهمة مثل بحيرة أونتاريو تكون مرسى للعديد من السفن التجارية. لهذا في بحيرة أونتاريو يوجد 17 ميناء ما بين كندا وأمريكا. وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم المحتوى اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. شوفوا الفيديوهات السابقة وانتظروا الفيديوهات القادمة. تحياتي.